هو راه بغينا نعرفوا غير السبب وراء الحريق. لا. اشنو اللي وقع؟ وما عارفينش دابا داك الشيء، حنا ما عارفين والو. حنا راه كنعرفوا هو المشكل ديال الضوء. عندكم مشكل في الضوء؟ المشكل ديال الضوء كيتحمل المسؤولية ديالو رئيس مجلس البلدي. وهذا راه سي رئيس ايت منا، هشام ايت منا، هو اللي كيتحمل المسؤولية ديال خسائر الضوء. مادية كاينه؟ كاينه خسائر مادية عندنا. شحال تقدر تقريبا فلوس؟ ما عرفناش والله خويا، ما عرفناش. باش درتوا طلب باش تسووا الوضعية؟ درنا طلب للمجلس البلدي وما بغاش يوقع لنا الضوء، ما بغاش يوقع لنا الضوء. والو. 2000 شهر 12 2024. الناس كيتضرروا بشكل كبير. ضرر كثير ومازال غيبان الضرر. شي ما وقفش حد هادشي ديال الضوء، ما يبقاوش الناس المواكن ديالو، مازال غيبان الضرر. الناس واش هادشي كيما حالكم؟ هادشي كيما هادشي راه كيضرنا بزاف، حنا راه كنبقاو نبيعوا ولا نشريو، كيضرنا بزاف هادشي هذا. الاعداد ديال الضوء. حنا كنطالبوا غير بتسويه الوضعيه، يسينوا لينا المواكن ديال الضوء. حتى واحد ما باغي، واش كاين شي واحد باغي يبقى بلا ضوء؟ دابا poste الضوء شحال كيقدر ياخذ منه من واحد؟ وراه دابا واحد 10. راه كاين المكانة اللي عاطي 10 الناس. ما كان عاطي 10. وراه ما يمكنش جارك ما عندوش الضوء وانت غتضوي. الضغط، كاين الضغط. كاين الضغط بزاف هادشي. انت عندي كل شيء، عندي كل شيء عندي الا التوقيع ديال هشام. تمنى مسيو المانوني اللي ديك ساعدنا وعطانا كل شيء، خاص غير التوقيع ديال هشام. نتمنوا ان الرسالة تكون وصلت، وحاولنا اننا نحطوكم في هذا البث المباشر. كنبغيو نعرفوا شنو هما العوامل اللي كانوا، فقال كانت واحد الشراره. فعندي الفيديو، واحد الفيديو عندي، قال كانت واحد الشرارة امس، وهذا الشيء بدا من البارح. فالله يدير شي تاويل ديال الخير.